السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا message من الجالية المغربية اللي مقيمة بالخارج على ذاك القانون اللي بغات ديرو الحكومة، بغات تصدق عليه الحكومة، 77 19. انا عاد جيت دابا من اوروبا، دزت تقريبا اوروبا كاملة وتلاقيت مع المغاربة كاملين، وكلهم كيهضروا لي على هذا المشكل ديال هذا القانون ديال 77 19. اللي شنو كيقول هذا القانون؟ اللي كيقول غنوريو الاملاك كاملين اللي عند المغاربة في المغرب، غنعطيوهم للدول الاوروبية، المانيا ولا اسبانيا ولا فرنسا، ولا بغات تعرف شنو عنده هذا المغربي في المغرب، الاملاك ديالو، ال compte ديالو كامل. الحكومة غادي اتفاقية باش تعطيهم قانونيا هاد المعلومات. هادشي خطير جدا. المغاربة كلهم كان كيقولوا لي حنايا كنثيقوا في الحكومه، كنثيقوا في الملك ديالنا، ودابا الحكومة بغات تفرشنا، كيما بغات تقول لنا داكشي اللي عندنا كنا كنخبوا شحال من عام. حنايا كنجمعوا، ما كنعيشوش الحياه، كنجمعوا فلوس وكنانفستيو في المغرب، كنشريو الديور، كنديروا مشاريع، كنديروا فلوسنا في المغرب. واليوم الحكومة بغات تحل كلشي، توري لاوروبا باش زعما يقولوا المغرب زوين، المغرب كيطبق القانون، المغرب واعر، كيفرش ولادو. الحكومة المغربيه، دابا كنهضر معكم مواطن ديال الجاليه، ما تمكنش ديروا هذا الشيء، وفكروا مزيان واش ديروه ولا ما ديروه، parce que غادي تساليو مع المغرب. علاش؟ الاموال اللي كتجيب الجالية المغربية للمغرب وكتانفيستي في المغرب راه زبالة الفلوس، وانتم عارفين. اللي مشات الجالية حبسات، وداكشي اللي عواله دير، ما عمرها ما تعاود تدخل درهم المغرب. ماشي مصلحة المغرب، وماشي مصلحة ديال الدوله، وماشي مصلحتهم هما. دابا اي دولة كطلب اجيو مرحبا بك، هيا دبي. المغاربة ولا غيمشيو كلشي لدبي، كلشي غينفيستي في بلايص اللي ما غيفرجوهمش. الدوله، الحكومة المغربيه، الله يجازيكم بخير، هذا ال message من عند الجالية المغربية اللي مشات تصدقتوا على هاد القانون ديال 77 19، راه يكون مشكل كبير في الاقتصاد تاع المغرب، والمغاربة غيسدوا على المغرب. واش حنايا كنا كنقول لهم اجيو دخلوا المغرب وديروا المشاريع ودخلوا فلوس، ما كاينش واحد يجيب لكم اخبار، انتم مرحبا بكم الف مرحبا، ودابا غنفرشوهم. انا كنظن هادشي غنبداو نبيعوا ولادنا. هذا هي اللي درنا، هادشي هي بعنا ولادنا وبعنا الجيل المغربي والناس القدام وبعنا كلشي. علاش؟ باش نديروا الخاطر لاوروبا. خصكم تعرفوا بان داك الناس اللي عايشين في اوروبا شنو كيدوزوا عليهم هاد الاوروبيين. خليو يعطيكم الحب للوطن مازال شاد، ومازال الجالية المغربية كتموت على بلادها، mais دابا اللي بعتوها راه يكون مشكل كبير. كنتمنى هادشي تراجعوا عليه وتفكروا مزيان شنو كديروا. الله الوطن الملك. تبارك الله عليكم.